النور أو أغنية أنت النور بشكل عام، أغنية أول شي خرافية، okay، خارقة، يعني ما بعرف شو بدي أحكي لكم، بس يعني حتى لو غنيتي please خلوني أمدحها، أنا بحبها. طيب رح أمدح الغنية حتى لو غنيتي. الغنية بتجنن، الكليب بموت، يعني حتشوفونا أنا وفؤاد بطريقة أول مرة بتشوفونا فيها. الشخصيات اللي نحن عم نمثلها بالكليب فظيعة فظيعة فظيعة. okay، خصيصا فؤاد، فؤاد شخصيته، okay، خصيصا فؤاد، فؤاد شخصيته أنا لما شفته قعدت مستغربة كل الكليب من شخصيته بالفيديو كليب، عرفتوا؟ من ال character اللي هو عم يمثل فيه. فيديو كليب فيه تمثيل، فيه أجواء، okay، outdoor، ما صورناه باستديو مثل خطية وعلاش، لا صورناه outdoor هالمرة، كان تصوير خارجي. وبصراحة يعني شيء فوق الخيال والله العظيم، كتير حلو. فحبيت احمسكم شوي. okay، انا قلت بالمقابلات كتير، بال interviews انه انا شو اسمه انه رح ينزل يمكن 10/5، بس للاسف، للاسف الشديد ما حنلحق ننزله ب 10/5، ويمكن نلحق، يمكن فرق يومين، فرق يوم، هالشي بنعرفه بعد شوي من الوقت، لانه هلا الفيديو كليب بال edit وعم يتلون، عم يعمل له edit وكل شيء. فهالتفاصيل لما تخلص فورا حننزل لكم اياها، فما بعرف امتى تخلص بالضبط. I think حتاخذ اسبوعين هالقصص كلها لتتزبط يعني. so ترقبوا انتي النور. تسلينا كتير بالتصوير، كان تصوير خرافي، ولبسنا، القصة بشكل عام، قصة الكليب بشكل عام بتجنن. أغاني لإلي اللي هن خطية، نجمة، الحربان ومثل الأميرة. okay، so هدول الأربع أغاني استوحينا منهم أربع ستايلات للعيد، واخترت وحطيت لمساتي الخاصة بال collection. كان جدا روعة روعة روعة. وبعتوا لي هال package، أنا بعدني ما شفته، okay، بس هذا ال package مميز. ليش؟ لأنه شوفوا SHEIN X بيسان اسماعيل، SHEIN X بيسان اسماعيل. هذا ال box هو limited edition. okay، فيه ما بعرف شو فيه انا بالضبط، بس فيه شيء بخص البحر والصيف والاجواء الصيفيه. so لحتى تحصلوا عليه بدكم تفوتوا على SHEIN، okay، وتطلبوه، وبس تطلبوه بيطلع لكم جواته باركود. هذا الباركود بيعطيكم خصم 18%، تخيلوا. وفوتوا كمان على SHEIN، اكتبوا، بس اكتبوا بيسان BESSAN، وبيطلع اجوائي، عرفتوا؟ هلا حنفتح ال box هذا مع بعض. شوفوا الله شو حلو، اجواء الصيف، عرفتوا؟ اجواء صيفية. okay، استنوا نفتحه، نقول oh cute، يا شوف شو حلو، الله. okay، so هون الكود الخصم رح اورجيكم عليه مشان تجيبوا ال box وتشوفوا. okay، فيه، استنوا اورجيكم، افصل لكم وحده وحده. اول شي لفت نظري بالصراحه، ثواني، هي هون صورتي، شو حلو، مكتوب بيسان اسماعيل ونجمات ونجمة نجمة نجمة، وهون مكتوب كمان بيسان اسماعيل. بتحطوه هيك، هذا I think stand للموبايل هيك. لا بالقلب انا عم بتعامل معه، لا صح، هيك تحطوه هيك وبتثبتوه وبتحطوا تليفونكم هون. كتير حلو، عن جد حلو، عليه صورتي، ما أحلاه. وجو صيفي صيفي على الآخر، الألوان هيك الألوان الباستيل. okay، وشو عنا كمان؟ oh cute cute cute، استنوا خلينا نشيل. ايوه، عنا هون أظافر كمان لون أزرق وأصفر مع بعض، شوفوا. طبعا أنا هدول اللونين صايرين كتير، صايرة كتير حبهم هالفترة، هو الأزرق هذا ال baby blue هو هاد، والأصفر هذا بضل number 1 عندي. okay، بعدين بيجوا الأصفر والأزرق. شو حلوين، عن جد حلوين كتير. كتير nice. اشوف هيكو، الله والله كتير حلوين عن جد. شوف اذا انا استنوا، هلا انا مركبة already، بس هيك بيطلعوا هيك. oh nice nice cute. بيجي معهم glue، بيجي معهم alcohol pad، وبيجي معهم هذا اللاصق تبعهم. okay كتير حلو كتير. واخر شي بيجي معنا، يا الله يعني في اكيت من هيك. شوفوا هي علاقة بتعلقوها على المفتاح، على الجزدان، بدكم اياه. I think مفتاح هي. شوفوا نجمة، okay، وبعدين مكتوب هون انه انا نعم انه يعني غنيتي شغالة، عرفتوا خبرية صح؟ مكتوب حسيت بحالي حلياني. الله انه okay. حابة اورجيكم ال box عن قريب. شوفوا لي الجمال، شوفوا الوان البحر، البحر، الحركات، شوفوا الاظافر، الله شو حلوين. وشوفوا هاي اللي قلت لكم عنها، الله بجنن ال box بجنن. ف guys لا تنسوا تشتركوا، هاي مسابقة عاملينها SHEIN، فلا تنسوا تشتركوا فيها وتربحوا هال box. انتوا اذا اشتريتوا من ال collection تبعي بتربحوا هذا ال box. بس فوتوا على SHEIN واكتبوا بيسان، بيطلع لكم الستايلات اللي انا لبستها، وخبروني اي look حبيتوا اكثر شيء. okay خبروني اي look حبيتوا اكثر شيء. ومع هال box مثل ما قلت لكم بيطلع لكم باركود للخصم، 18% خصم. so شو عم تستنوا؟ بحبكم كتير. okay في شيء كمان بدي احكي لكم عنه، okay، وعن تجربتي الشخصية. بصراحة لاحظت فرق جدا جدا قوي بشعري. okay ما بعرف اذا شايفين شعري قد ايه طولان، الطول وفرق الكثافة كمان. شوفوا صار شعري لوين، انا شعري هيك مطبق، يعني هيك شوفوا كله طبقات. بتعرفوا انا مدمنة قصة الفراشة، فليكوا طبقات كله، منه طول واحد. okay بس هو صار لهون حرفيا، كان اخر مرة لهون. فانا شفت يعني كتير كتير فرق بشعري. فرح اعطيكم المنتج، okay انا استخدمته لشعري وعن جد فرق، اللي هو SS Beauty. SS Beauty هذا زيت الشعر تبع شيرو شهد. بصراحة قالوا لي جربيه بيسان وما بتندمي وهيك، وجربته وحرفيا ما ندمت. هي خالصة، خلصت العلبة. okay ما فيها ولا نقطة. okay وعم بحكي لكم تجربتي، لاحظت بكثافة ونعومة وشعري بلش يصير صحي أكتر، يسمك من الجذور. هو هذا الزيت هو للجذور، وإذا كانت جذور الشعر صحية وحلوة رح يكون كل الشعر حلو. عرفتوه؟ رح يكون كل الشعر صحي إذا كانت الجذور صحية. فأنا بستخدمه حلو هي، بستخدمه قبل الحمام، قبل ما أتحمم، قبل ما أغسل.